يريد يطلع عنده كاشخ، جان كل كشخ. ويا اخوان كشخ كنت بالحال. كل كشخ. حللت انت مو حللت. اي شفتك والله ناشف. رجال معدل. بس انت بس دير خلينا نكتل تراب. والله كاشخ هذا كل كشخته. شنو مختلف؟ تعال نوري. ولا عباس لا حلو طالع. وين رايح انت؟ مودي. انت وين رايح كاشخ؟ مودي. شنو؟ تعال حبيبي تعال. هذا مودي، مودي الحب. وين مودي؟ مودي صار ثقيل علينا مودي، الله راسك قاعد 70 ورقة. مودي ما داينا. تعال مودي تعال. جوزه طافره مليون. ايش قد؟ ايش قد 170 ورقة. مودي 70 ورقة شو يصير لو تعزل ورقتين تعشينا؟ والعباس يعني انت 170 ورقة، ورقة لاخوك، ورقة تعشينا بيها. يجي ميدان بيتشي قبل 25 ورقة اسوي شدتي بيتشي. والله يا علاوي يوي ضعفان كلش ضعفان. تعال والعباس ضعفان. والكعبة مسوي جدول صيام. لا مو لا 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 ذبلان اليوم. انا ما احبك ذبلان، اريدك شو علي. ومنزلنا الشحن بعد كرش ماكو. لا اخوي لا مشتهي من ادري بيك هسه. والحسين ضعفان. لا اخوي ارجع اكل. وعلي ايش صاير بيك؟ شو صاير بيك؟ ها؟ ولو كمان تاكله هسه واحد يعزمنا نروح. شوف الضيج ما ايام موقف عندي ما حد يقدر. ظرف نقد نقد اخوي حضرنا نقد ماكو. يا اخي هسه شنو طبقته والله بالعباس بس ماخذه مكان. شنو؟ شوف المراية نوف كاتله ترى تواير بنشره. ماكو تواير. شو يقول لي؟ يقول لي جيب لي تواير وخذها. كذاب ما جبت تواير بعد ما اكل. انا ادري شو يقول لك؟ يقول لي جيب لي تواير وخذها وتمشي بيها هيك. هسه والله ارد افتين طبقتها شنو هنا؟ طلع زي ما باح علي وعلي. ولا عباس شنو مخلين بيها طخمه. والله العظيم والله العظيم احسن حل نسويه زين والله ويفتكون من عتها زين. ابوه وامه ما يردونها والقران ميدو ما طول هو نايم. نشيلها هسه نأجر لنا سطحه وندبها وين؟ شوف لك. لا وندبها وين؟ شوف لنا شاط، شوف لنا يدقونها بكابسه. تروح زوين اذا قاعد ما لقيت. لا لا تربى معيشتني معيشتني يا بنشره صار اسبوع. طبعا ميدو باع سيارته والايام قاضيها تاكسي. جيت تاكسي راح اروح تاكسي 5 واجي 5. وعلي توكلني اليوم. وصار ساعة يقول لي والله وصلني. لا ما عندك لا ادري بيك ما توصلني. ما اعتذرنا. اي عشيني. اعطيك فلوس تاكسي وروح. اي اللي نعم. اليوم اللي يمشي ويا علي جوح يومين يخليه مو بس يوهوس. غير تشيك للصحة. مرة واحدة صار عندي دوران يم علي جوحي. اي قلت اشيكه. صار له اسبوع يدق علي وياكل براسي يوم ما خلاني اجي. هسه وين اليوم؟ جبتك يم دكتورة صبيحة مختبر. دكتورة صبيحة بس اسمع بها بحياتي ما جاي. اليوم راح اجي. انت راح تظل كل شهرين. اصير نفسك لازم اشيك. مو انت شايب هاي الشياب دائما يشيكون. انا رجال شاب كل شيء ما فيه. وانا لوت. اللهم صل على محمد وآله. مرحبا دكتورة، شو اخبارك؟ دكتورة انا بس اسمع بيك ولا مرة جايك. دكتور على كيف تضل بس ابوكم ما اجاي. بس ابوي وهم اجيب لك اياه. ابوكم اجيبهم علي. اجيبهم اجيبهم. لان العائلة كلها اجت بقى بس الابو والام. الكل يسولف بدكتورة صبيحة. الله يخليك. والله دكتورة صبيحة توصل لها الطيب. والله؟ والله العظيم. هسه انا راح اطيب بعد؟ انتهت انت بعد. يا الله. دخل حياكم الله. تدبر عمرك دكتورة. طلعت صغيرون. كان صغيرون انا دكتور؟ لا والله صغيرون. الله يحفظك ان شاء الله. عشان تسامي. كان صغيرون كان صغيرون يدرون بي صغيرون دكتورة. بس ترى المعجبات مالتك كلها ناس كبار. الله يحفظهم ان شاء الله. ويقولون عليك انت فقير مظلوم بين اخوانك. ما شاء الله والله لا يدرون. لا يدرون. ما ادري ما شفنا كل المقاطع، احنا نشوف علي دائما هو المو المشاغب. هو انا مؤدب بيناتهم زيون المشاغب. وزارة الصحة حتى عندك معجبين. كلش معجبين هواي. لبن عالي ما شاء الله. يلا نشيك دكتوره. يلا. مساء الخير، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا هاي اليومين لا رايح الباقي لا شايف الشغل، خلصها بيت نوم، اروح ادخن اركيله، ما عندي اي شيء، وسيارتي ما موجودة ماخذينها، وضال بالضيم بالضيم. شنو اخباركم؟